السلام عليكم البنات، كي راكم؟ كي عشيتوا؟ لاباس؟ الحمد لله. والله توحشتكم وجيت جبتكم فيديو تاع اليوم تاع الكحة عند الأطفال، علاج الكحة عند الأطفال أو السؤال يعني ما من تحسيها بلي خارجة من صدره كي تكح الغريان ولا البنت ولا الولد ولا ما من الكبار مليحة بزاف. هذه الوصفة طبيعية وما تكلفش وحاجة يعني موجودة في كل بيت، وقاعدة شيتي هذه تشريها عادي. حلوة الترك، بعلاج بحلوة الترك البنات. شوفوا البنات، عندي زيت زيتون وعندي حلوة الترك. هذه الحلوة تاع الترك مفتتها حتى نواسيها بيديا، هي في روحها تجي لينة وطرية. تفتيها كما راكم تشوفوا البنات. انايا هنا بغيت نكب، ولكن تجيني هذا الصحن يجيني قص صغير بزاف، لازم نجيب صحن واحد اخر ونرجع لكم البنات. راني جبت صحن واحد اخر. شوفي البنات، حطوا المقدار تاع حلوة الترك اللي عندنا كامله. نحاولوا هذوك الحبيبات ما يبقوش باش تجينا سهله كي نديروا الخلطه نتاعنا. هذه خلطه بسيطه جدا والله العظيم البنات، ومجربه من عند دارنا انا خواتاتي يما كامل يديروها لبنياتهم ولولادهم. ما شاء الله. شوفوا البنات، انا هنايا نزيد معاها مقدار تاع زيت زيتون، زيدي غير بشويه ما نكثرش. هنا حوالي ملعقه صغيره تاع زيت زيتون ولا 2 ملاعق صغار تاع زيت زيتون. نخلطها البنات ونحاول اني بالملعقه نمرس هذيك حلوه الترك، ما نخليهاش تقعد حبيبات، لازم ترجع كالكريمه. شوفوا البنات كراني ندير فيها غير حكي غير بالسياسه هكا باش هذوك الحبيبات ما يبقاش، وزيت زيتون يدخل في حلوه الترك مليح. شوفوا البنات هنايا زيت زيتون شرباتها حلوة الترك. شوفوا راهي تحسيها يابسة، ما يمكن تحركي بيدك تحسي بها راهي ناشفة، صاي شربت كعدك زيت زيتون. نعاود نزيد مقدار تاني غير بشوية ما نكترش كيما هكا، ونخلطه مليح ونحك تاني بالطريقة الأولى، ونحك هذيك الحبيبات حتى نحسها باللي رجعت كاملة زعما شاربة زيت زيتون. كامل الحبيبات شاربين زيت الزيتون. شوفوا البنات حكوها بهذه الطريقة، ما هيش حاجة كبيرة، ولكن البنات والله وصفة بإذن الله رائعة. وهي هذه الوصفات طبيعية أحسن من الدواء من عند الفرماسيان. ديري حلوة تترك عبر 5000 مع 2 مغارف كبار زيت الزيتون، راه يدلك ما شاء الله. هذه راهم الوليدات نتاوعنا ياكلوا كي نوضوا الصباح على المعده فارغه، توكلي لها ملعقه صغيره، وكي في الليل تاكل ملعقه صغيره. هنا جاتني باللي كثرت زيت الزيتون، انايا زدتي شويه حلوه الترك، ما كثرتش، زدت حاجه قليله حلوه الترك. شوفوا البنات وخلطوها مليح حتى تحسي باللي ما فيهاش الحبيبات. شوفوا البنات، وننصحكم بهذه الوصفات الطبيعية البنات، وما تكثروش من أدوية. أدوية مضرة بالصحة أكيد، فيها بزاف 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 مكونات اصطناعية، وتحاولي. شوفوا البنات هنا لازم ما تخليوش هذه الحبيبات، لازم تحكيها تحسي باللي كي توشي بيدك تجي إلا حلوة تترك بلا حبيبات نتاوعها، تجي كل شيء مليح. شوفوا البنات هنا خلطي مليح وما تخافيش حبيبتي. كما قلت لكم البنات كلوها ديروها للغريان نتاعكم في الصباح كي نوض الصباح وفي الليل، ومام للكبار الكبار السن ولا مام حنا عادي اي وحده تنجمي ديري هذه الوصفه، راهي مفيده بزاف. كيما هنايا انا نحكها نجم نديرها في برطمان كيما هذا تاع الزداج بالبلاعه، ونستحفظ بها حتى اللي تكمل لي. هي غادي ما تشدش، هذه ماكسيمو يومين تكمل، 3 يومين تكمل عادي، وتعاودي تصنعي مقدار وقت اخر، ولا تنجمي فاني تعمري داك البرطمان كامل، تعمري بهذه الوصفه وتاكلوها كامل. لبغت ما فيهاش الانسان داك لاغريب راهي تمنعه، واللي عنده حساسيه في الصدر اللي عنده راهي مفيده بزاف البنات.
هذا الوصفة راهي ما شاء الله البنات، ونتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. وما تنسونيش البنات كي وصلت هنا ما تنسونيش من الاشتراك وتفعيل الجرس. شوفوا البنات هنا الفرق بين هذه وهذه، هذه كنت تشوفها تحسيها سائلة، وهذيك راهي حبيبات، الاولى راهي حبيبات وهذه راهي سائلة. شوف جارية، اكيد راه الفرق باين وواضح. ونكهة عادية ما تجيش فيها حتى نكهة عادية، واه بنت شوية زيت الزيتون ولكن راه مفيد للصحة جدا. ان شاء الله البنات ربي يعافينا ويعافيكم. وهنايا هذه زيت الزيتون والعسل الحر، عفوا زيت الزيتون والعسل الحر والليمون. هذه تاني وصفة جديدة راهي ما شاء الله مفيدة جدا. والعسل الحر أكيد العسل الحر هذا، واللي ما عندهاش العسل الحر يشي عادي العسل تاع الشفاء هذيك ويديرها ما شاء الله. ومازال وصفات جديدة للزكام إن شاء الله بالبصل وإن شاء الله ونحطهم لكم. ما تنسونيش من الجام البنات، وادعوا لي وربي يرزق الشفاء لكل المرضى. سلام البنات وتهلاو في رواحكم. سلام.